لما نحكي في موضوع حالة عدم الاستقرار الجوي دائما السؤال الأهم تحديدا بعد حادثة فاجعة البحر الميت كان عن وجود نظام إنذار مبكر في المملكة للتعامل مع أي حالة جوية مثل الحالة اللي نذكرها اليوم. صحيح. فهل توفر، شو تغير عنا من 2018 لليوم حتى ما لا تتكرر الفاجعة؟ لأنه إحنا ما بدنا يعني تغير على أي مستوى؟ هل على مستوى تقني، على مستوى يعني على كل المستويات؟ ما في شوف يعني أستطيع القول أن هناك تغيير على مستوى طريقة التعاطي مع الأحوال الجوية وحالات عدم الاستقرار، سيما من الجهات المختصة والمعنية. أصبح هناك فهم أكثر لما يعني عدم استقرار، لأنه فاجعة البحر الميت الطقس كان مشمس في عمان وبقي مشمس. فاجعة ضبعة واللي حدثت تقريبا بعد شهر برضو بنفس العام، أقل من شهر، أيضا كان الطقس تماما مشمس في مناطق عديدة، وحدثت السيول في البتراء وفي منطقة ضبعة، وتكررت في ذلك العام هذه الحادثة. فأصبح هناك تعاطي أفضل من ناحية الثقافة، ثقافة الأرصادية أو الثقافة الأرصادية، بأن حالات عدم الاستقرار لا يعني أن الطقس ممطر بشكل متواصل، إنما هي فقط سحب متفرقة في مناطق محلية كفيلة أن تجعل السيول تجري والأودية تجري. وبالتالي في هذه النقطة الأمور تحسنت. لا أدري ماذا حدث على المستوى الحكومي، هل هناك نظام إنذار مبكر؟ على معلوماتك لا يوجد. أنا على حسب ما معرفتي الشخصية لم يتم المضي قدما في هذا الموضوع. كان في أحاديث معنا ومع غيرنا من الجهات، طبعا أنا لا أقصد فقط إدارة الأرصاد، حتى مع جهات عالمية في هذا الصدد، ولكن على حسب معرفتي لم يتم التقدم أكثر في مجال نظام الإنذار المبكر. أستطيع القول أن هناك إنجاز جيد حدث، وهو في تركيب رادار الأمطار الذي تم في إدارة الأرصاد، وهو يساعد يعني نوعا ما في معرفة بؤر الأمطار الغزيرة. ولكن نظام الإنذار يسمى نظام إنذار مبكر، يعني يجب أن تكون الجهات المختصة المختلفة معنية في هذا الموضوع مقدما 3 4 5 أيام. حتى اللحظة لا يوجد حسب معرفتي الشخصية نظام إنذار مبكر بهذا الصدد بهذا الأسلوب موجود في الدولة، وأعتقد ما زلنا في أمس الحاجة له. ما زلنا في أمس الحاجة له. يعني ما نحكي إحنا اليوم يعني ممكن حادث 2018 خلت الناس أكثر تستوعب معنى أن الجو غير مستقر. صحيح. إنه إحنا كان غير مستقر زمان، يعني معناته في شمس وغيم وإنسى الموضوع. صح. مش منخفض. صح. بعد الفاجعة صار موضوع عدم الاستقرار الجوي موضوع يضع علامات استفهام كثيرة. صحيح. إحنا سنتين بنحكي عن الفاجعة اليوم ولا جديد في موضوع مكلف. محمد مثلا، هل يعني من الصعوبة بمكان أن نوفر نظام إنذار مبكر في الدولة الأردنية للتعامل مع الحالات الجوية؟ لا أعتقد أن الموضوع موضوع كلفة، هو تغيير سياسات بأكملها. نشوف نظام الإنذار المبكر في أي دولة سواء للكوارث الطبيعية منها الأمطار ومنها الزلازل، هي تغيير في طريقة التعاطي مع المعلومات. يعني بمعنى آخر هي ليست فقط مجرد معلومة جوية بعد 3 أيام الساعة الفلانية في أمطار رعدية في منطقة فلانية. هي ليست فقط هذه، إنما تمتد إلى كيفية التعامل معها، تصنيفها على درجات مختلفة، ما هي الآليات المختلفة التي يجب عملها بناء على هذا التصنيف، من هم الجهات المختصة، تعليم، صحة، نقل، زراعة. يعني على فكرة بعدين إحنا ما بدنا نربط الموضوع فقط بالسيول، ما بدنا ننسى أنه ربما يعني حادثة كورونا غطت على ما حدث نتيجة أنها حدث جلل يحدث، ولكن في شهر 3 دمار حدث للبيوت البلاستيكية والمزارعين في العديد من مناطق الأغوار. وبكل بساطة هناك أساليب حماية ضد الرياح كان بإمكاننا اتخاذها لحماية المزروعات. والآن اليوم يعني الحديث على الاستثمار الزراعي من أعلى المستويات في الدولة، سيدنا يتحدث عن الاستثمار الزراعي والدولة تتوجه إلى ذلك الاتجاه. فموضوع الإنذار المبكر نحن نتحدث على تغيير نهج في التعاطي مع الطقس والكوارث الطبيعية، وهذا يحدث من يعني فترة طويلة، بمعنى آخر 5 6 أيام نتحضر، ولا يكون هناك كلفة في التحضر الزايد يعني كمان هذا الهدف. وربما أنا لا أدري، لكن تعاطينا مع أزمة كورونا ووجود دور مركزي لمركز الأمن وإدارة الأزمات، ويعني أصبح هناك نوع من أنواع المعرفة والخبرة قد يساعد في تنصيب هذا النوع من أنواع اللي هي منظومات الإنذار المبكر الخاصة بالطقس. لأنه ربما
في المستقبل القريب نشهد أنه لما بصير في عندنا حالات جوية قاسية لا يجب أن يكون إغلاق في مناطق شاملة، إنما في مناطق معينة. هذا سيساعد، وهذا هو الإنذار. هذا اللي كنا لما خلينا نرجع ل5 سنوات سابقة كنا نحكي لما يكون في ثلوج في المملكة لا يمكن أن تعطل المملكة كاملة، يمكن أن تعطيل مناطق محددة 100% بخصوصية. هذا ما يفعله الإنذار المبكر.